هذا الفيديو يحكي عن تجربتي لليوم الثاني في دولة تونس. بعض التفاصيل راح تعيشوها معايا. تكاليف والأسعار، المكان اللي كريناه. تابع لي الفيديو. المنحة السياحية، مرحبا بكم، نورتوا وشرفتوني بمتابعتكم، بتعليقاتكم، باشتراكاتكم. نبدأ الفيديو تاع اليوم. اليوم الثاني لرحلتنا لمدينة تونس. على فكرة منحة سياحية رانا ما مسيناهاش، خلينا على جنب، وجايبين معنا نقود تونسية، عملة تونسية نتمصرفوا بها شوية هكا، معناها الأورو رانا مرجعينها معنا. وكل واحدة وكل شخص وتجربته في المنحة السياحية. كاين اللي جو على جال باش يتفسحوا صرفوها كامل، وكاين اللي جو على جال العلاج أيضا صرفوها كامل، وكاين اللي يجو كيفنا حنايا هكا مخلطة، منها فسحة، منها باش نهزو الأورو نلمدو فيه، ومنها ثاني رحنا هكا درنا فيزيتا عند الطب. هذه هي. نبدأ الفيديو تاع اليوم بالصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم، أهلين وسهلين، نورتوني شرفتوني في قناتي. هذه قناة لمسات عيشة السوف، تابعة القناة عيشة السوف. كما قلت لكم القناة هذيك ما عادش نقدر أعطوني قداش من إنذار حتى قفلوها لي، ما عادش نقدر ننشر فيها عيشة السوف. درت قناة شبيهة لها اسمها لمسات عيشة السوف، نفس المحتوى. إن شاء الله يا ربي تنجح وتطلع ونفرح ونطلعوا مع بعضنا بإذن الله. فرجة ممتعة. أي أسئلة، أي استفسارات، أي حاجة تخطر في بالكم خلوها لي في جانب التعليقات، نعملوا عليها فيديوهات أخرى نجاوبكم بإذن الله. وإن شاء الله فرجة ممتعة. هذا جايب كلاسير. قلصت رجلي. ما تخيط في الشب. ها هذا صيلك سردينة. طيب هذه يا خويا سردينة حية ما شاء الله. 5500 برك الكيلو خويا بعد 6000. ها كروفات بقد غالي هيتا. غالي. شو هذا؟ هذا مرجان خويا. مرجان. انا خويا من تو الصيدة تو من الجماعة زي كي يجي زاد. صغير مش بالكاوكاو. اختي هذا يجي كل شيء، كل حي حاجة تتعباه. تحب المقلي، تحب المشوي، تحب الماكلة، الكسكس، بوسون بلون. نحسب لك السوم والله نبيع فيه 15 و 16 كيما حسبت هو 14. باقي 3 منا، زوز منا. هذا وش هذا؟ الماكلة حلوة ياسر. ها؟ ماله هذا تاع شواء تاع شواء. شوف ولدي عمك رئيس محرفك من 40. البحر رجع. شو كان هنا كل هذا بحر رجع. تمشي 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 باش تلقي البحر. فهمتيش؟ هذا كل كان بحر. ها بسم الله. او هنا بدا الماء، او هنا بدا الماء. دخلت للماء. عمالي راح نمشي صباطي مبلوء يا رب. طبعا حوت يلا لي ترجع الكوزين. روح مش زيت هنا. حوت حروش.
5 حبات هضم جمع 5 دينار. وبين ليش لو انت هذه الاول حضرت فيها جمع. بس نصيحة تصير وهذا بعد ما طاب الشفلور والحوت ممكن نديرها بالصحن هذا والجبس القارص والدبس. هذا الحوت بصل أحمر وهذا الشفلور تمام. طبعا كل هذا معه الانوار وجه واسع. بشكرك كمان لانك عم تساعدني لاتخلص من اي موضوع. هذا الباب، هذا باب الصالة وهذا الباب يدخل من برا. هذا باب الدار، تدخل الدار تلقى الهول، وهذا الباب تاع الصالة. هذا باب الحوش، عجبتني بصالتها، كل مرة نوريكم حاجة في الدار. هذا الحوش هنا هي دايرين الزرع، هم يسكنوا هنا في الدروج. هذا عندهم بابهم، شفتوا الحيط هذا بابهم من غادي يطلعوا الدروج، هم يسكنوا فوقنا. وهذا جراج، حاجة سمحة ثاني في الحوش هذا فيه الجراج وتقعد التاكسي. وهذا هو هما هذه ظلمة ياسر. هذه الطاقة تاع الصالة تطل على الحوش. شغل هذا الفصالة تاعها، حتى كنت مهزوا الفصالة عجبتني، فاس واحد وشي جاي لاعب على الفاس هذا، داير فيه الحوش، تتنفس منه الدار هذه تاع النوم وتتنفس منه الصالة. هم ثاني كيف صالتهم تهبل من الفوق. تعالوا نوريها لكم. هذه صالتهم في الفوق، فهمتوا؟ والجهة الثانية دايرين فيها حوش تتنفس منه البيوت، وتتنفس منه الكوزينة، ويتنفس منه الدوش. حوش هذا ثاني، الحوش هذا فيه سلوكة تاع نشر اللي تابع للصالة، فيه سلوكة تاع النشر كما تزور كاين تدفئة برك. هي الحاجة الوحيدة ما كانش، بس انا جايبين. وهذا هو، كل مرة نحب نوري لكم حاجة في هذا الحوش. كان عجبكم خلوا لي في التعليقات، نخلو لكم رقمه، إنسان ثقة، حتى معناها الدراهم ما حوسش عليه، حتى نكلمنا احنا يعطينا على حقه. تقريبا حسب لنا 3 أيام لولا 45، قالنا كي تزيدوا نحسب لكم ب40 دينار لليلة، معناها جتنا حوالي 19% هكاك كراء فقط. يعني بالنسبة للي عندهم سيارة تنفعهم البلاصة هذه يتنقلوا بها. أما بالنسبة للناس اللي رايحة تحوس وتهز المنحة، يكروا في بلاصة أقرب وسعر أكثر، ويحوسوا يمشوا على رجليهم، ولا في تاكسيات ولا هكا. هذه هي، حبيت ننصحكم نصائح هذه. ما زالت فيديوهات الجاية إن شاء الله في أيام أخرى. ممكن ثاني نجمع نصائح من خلال تعليقاتكم، استفساراتكم تحت الفيديو في جانب التعليقات. ما تنسوش الإعجاب والبارتاج بارتاج باش تطلع القناة هذيك، وعارفينها مازالت جديدة، مازالت تحتاج الدعم تاعكم. سلام.